الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. يقول الشيخ الإمام ابن قاسم الغزي رحمه الله تبارك وتعالى: كتاب أحكام الصلاة، وهي لغة الدعاء، وشرعا كما قال الرافعي: أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم بشرائط مخصوصة. الصلاة المفروضة، وفي بعض النسخ الصلوات المفروضات، 5 يجب كل منها بأول الوقت وجوبا موسعا إلى أن يبقى من الوقت ما يسعها فيضيق حينئذ. الظهر أي صلاته، قال النووي: سميت بذلك لأنها ظاهرة وسط النهار، وأول وقتها زوال أي ميل الشمس عن وسط السماء، لا بالنظر لنفس الأمر بل لما يظهر لنا. ويعرف ذلك الميل بتحول الظل إلى جهة المشرق بعد تناهي قصره الذي هو غاية ارتفاع الشمس. وآخره أي وقت الظهر إذا صار ظل كل شيء مثله بعد أي غير ظل الزوال. والظل لغة الستر، تقول: أنا في ظل فلان أي ستره، وليس الظل عدم الشمس كما قد يتوهم، بل هو أمر وجودي يخلقه الله تعالى لنفع البدن وغيره. والعصر أي صلاتها، وسميت بذلك لمعاصرتها وقت الغروب. وأول وقتها الزيادة على ظل المثل. وللعصر 5 أوقات، أحدها وقت الفضيلة وهو فعلها أول الوقت، والثاني وقت الاختيار وأشار له بقوله: وآخره في الاختيار إلى ظل المثلين. والثالث وقت الجواز وأشار له بقوله: وفي الجواز إلى غروب الشمس. والرابع وقت جواز بلا كراهة، وهو من مصير الظل مثلين إلى الاصفرار. والخامس وقت التحريم، وهو تأخيرها إلى أن يبقى من الوقت ما لا يسعها. والمغرب أي صلاتها، وسميت بذلك لفعلها وقت الغروب، ووقتها واحد وهو غروب الشمس أي بجميع قرصها، ولا يضر بقاء شعاع بعده، وبمقدار ما يؤذن الشخص ويتوضأ أو يتيمم ويستر العورة ويقيم الصلاة ويصلي 5 ركعات. وقوله وبمقدار إلى آخره ثابت من بعض نسخ المتن، فإن انقضى المقدار المذكور خرج وقتها. وهذا هو القول الجديد والقديم، ورجحه النووي أن وقتها يمتد إلى مغيب الشفق الأحمر. والعشاء بكسر العين ممدود، اسم لأول الظلام، وسميت الصلاة بذلك لفعلها فيه. وأول وقتها إذا غاب الشفق الأحمر. وأما البلد الذي لا يغيب فيه الشفق فوقت العشاء في حق أهله أن يمضي بعد الغروب زمن يغيب فيه شفق أقرب البلاد إليهم، ولها وقتان، أحدهما اختيار وأشار له المصنف بقوله: وآخره يمتد في الاختيار إلى ثلث الليل. والثاني جواز، وأشار له بقوله: وفي الجواز إلى طلوع الفجر الثاني أي الصادق، وهو المنتشر ضوءه معترضا بالأفق. أما الفجر الكاذب فيطلع قبل ذلك لا معترضا بل مستطيلا ذاهبا في السماء ثم يزول وتعقبه ظلما، ولا يتعلق به حكم. وذكر الشيخ أبو حامد أن للعشاء وقت كراهة وهو ما بين الفجرين. والصبح أي صلاته، وهو لغة أول النهار، وسميت الصلاة بذلك لفعلها في أوله. ولها كالعصر 5 أوقات، أحدها وقت الفضيلة وهو أول الوقت، والثاني وقت الاختيار، وذكره المصنف في قوله: وأول وقتها طلوع الفجر الثاني، وآخره في الاختيار إلى الإسفار وهو الإضاءة. والثالث وقت الجواز، وأشار له المصنف بقوله: وفي الجواز أي بكراهة
والرابع جواز بلا كراهة إلى طلوع الحمرة. والخامس وقت تحريم، وهو تأخيرها إلى أن يبقى من الوقت ما لا يسعها. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. قال الشيخ: باب أو كتاب أحكام الصلاة، وهي لغة الدعاء، وشرعا أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم بشرائط مخصوصة. أقوال منها ما هو واجب، ومنها ما هو مندوب. فتكبيرات الانتقال والتسبيح هذه أقوال مندوبة، وقراءة الفاتحة وتكبيرة الإحرام إنما هي واجبة. أقوال وأفعال. من الأفعال ما هي تتعلق بالبدن كالقيام والركوع والسجود وغيره، ومنها ما تتعلق بالأفعال القلبية من الخشوع وغيره. إذن شرعا أقوال وأفعال. تبدأ بالتكبير بتكبيرة الإحرام، تحريمها التكبير، وتختتم أو مختتمة بالتسليم، فالخروج إنما يكون بالتسليم بشرائط مخصوصة ستأتي ويأتي بيانها إن شاء الله تعالى. القراءة في الصلاة لا بد أن تكون بصوت، فإذا ما صليت فليس معنى الإسرار ألا تظهر حرفا من فمك، أن تغلق فمك. فمن صلى من غير تحريك الشفة وإصدار لصوت صلاته لا تصح، قراءته لا تحسن. بعض الناس بيبقى واقف قافل بقه، ما ينفعش يا جماعة. فلا بد أن تتكلم أو أن تظهر صوتك بتلاوة القرآن وبالتسبيح والتحميد وغيره بصوت خفيض تسمع نفسك. أما أن تجري القرآن على قلبك فهذا لا يسمى قراءة. الصلاة المفروضة 5 صلوات كما ورد في حديث طلحة بن عبيد الله في شأن الأعرابي الذي جاء يسأل عن الصلوات المفروضة، فقال له النبي: 5 صلوات في اليوم والليل. وكذا من حديث معاذ عندما لقنه النبي صلى الله عليه وسلم ماذا يقول لأهل اليمن وهم من أهل الكتاب، أمره أن يدعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله، فإن أجابوا أمره أن يعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في اليوم والليل. على المذهب هذا الحديث أصل، وبه تصرف الأوامر المتعلقة بالصلوات غير ال5 من الوجوب إلى الندب. يعني عندما قال النبي: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين، في رواية فليصلي ركعتين قبل أن يجلس، فهذه الأوامر تصرف إلى الندب بدلالة حديث طلحة بن عبيد الله.
والصلوات المفروضة 5 يجب كل منها في أول الوقت وجوبا موسعا إلى أن يبقى من الوقت ما يسعها فيضيق حينئذ. مسألة طيبة جدا. العبادة إما أن تكون أو أن يكون الوقت لا يسع إلا هذه العبادة كما في الصيام الحج، إذن فهذا وقت مضيق على هذه العبادة، وإما أن يكون موسعا كالصلاة لها في داخل وقتها أوقات أن تصليها في الوقت الأول أو الثاني أو الثالث، وطالما أنك تصلي في داخل الوقت فهذا أداء، ولكن الوقت كبير وزمن الصلاة بالنسبة للوقت صغير. لذلك استقر الأمر عندنا أن الظهر تجب في أول الوقت وجوبا موسعا ممتدا إلى آخر الوقت، وأن الصلاة من صبح وظهر وعصر ومغرب وعشاء إنما تجب في أول الوقت وجوبا موسعا، فمن أداها في الوقت الثاني أو الثالث أو الرابع أو الخامس فإنما جاء بالمفروض، جاء بالصلاة المفروضة وأداها أداء لا قضاء. ولكن اشترط أهل العلم هنا إذا كانت النية أن تصليها في الوقت الثاني أو الثالث فتحتاج إلى عزم، فإذا ما دخل عليك الوقت وفي نيتك أن تصليها بعد ساعة أو بعد نصف ساعة فلا بد من العزم، يجب عليك العزم، فإن لم تفعلها في أول الوقت فيجب العزم، لازم تعزم في قلبك أنك ستصلي في الوقت الثاني أو الثالث. فإن لم تفعل يعني لم تصلي أول الوقت ولم تعزم على أنك ستصلي في الوقت الثاني فأنت آثم، فأنت آثم. يعني أنت مكلف بأمرين، إما أن تصلي في أول الوقت وإما أن تعزم بدلا أن تصلي في الوقت الثاني أو الثالث أو الرابع، وهذا يسمى الوجوب الموسع. أما إذا ضاق الوقت ولم يبق إلا وقتا يكفي للعباد لصلاة الظهر مثلا، فأنت قد وجب عليك أن تصلي الظهر وجوبا مضيقا، أصبح الوقت ضيق ليس لك أن تتوسع. وبدأ بالصلاة بصلاة الظهر بدأ بصلاة الظهر وقال أول وقتها زوال الشمس. هنا في حتة يقول الزوال يعني ميل الشمس ناحية الغروب يا جماعة، بالتالي الظل هيطلع ناحية المشرق. نفهم الشمس تطلع من المشرق حتى إذا انتصفت السماء ثم بدأت في الليل، وهي من مشرقها تطلع قبل الزوال، يبقى الظل فين يا جماعة؟ ناحية الغروب. فإذا ما استوت في كبد السماء ثم بدأت في الميل ناحية الغروب يبقى الفيء أو الظل هيطلع ناحية يا جماعة. فاهم معاك الكلام؟ افتح المايك. يبقى يا جماعة الفيء يعني الظل قبل الزوال، يعني قبل ميعاد الظهر يبقى الظل ناحية الغروب.
فإذا بدأت في الميل ناحية الغروب إلى وقت المغرب، الظل هيكون ناحية الايه يا جماعة؟ المشرق. ومديت فقال الشيخ: ميل الشمس عن وسط السماء لا بالنظر لنفس الأمر بل لما يظهر لنا. يعني العبرة مش الميل في حد ذاته، ولكن العبرة بما يظهر لنا. يعني ربما مالت الشمس ولكن لا ندركها، يبقى الوقت في حقنا عندما يظهر لنا هذا الميل، لا بالنظر لنفس الأمر يعني لتحققه قبل ظهوره لنا، ولكن الأمر لما يظهر لنا. طيب، ويعرف ذلك الميل، ميل الشمس ناحية الغروب، تعرف ازاي؟ بتحول الظل إلى جهة المشرق بعد تناهي انتصاره، لأن الظل كلما وصلت السماء إلى وسط السماء كلما بدأ الظل في النقصان حتى يتناهى. إذا ما انتصفت الشمس في وسط السماء يبقى أصبحت عمودية على الأرض، لذلك لا يظهر للشيء ظل. ثم يبدأ بعد ذلك الظل في الظهور، ويبدأ في الكبر، وهنا ندخل في وقت الظهر بعد ظهور الظل أو الفيء قدر شراك النعم كما قال النبي. شراك النعم يعني السيور بتاعت الحذاء، النعم مقدار السير، يعني حاجة كده بتاعت شبر ولا بتاع. بمجرد ما يظهر هذا الفيء يبقى دخلنا في وقت اللي يا جماعة في وقت الظهر. فأول الوقت ظهور هذا الظل الفيء، وآخر وقت الظهر إذا صار ظل كل شيء مثله بعد ظل الزوال. احنا قلنا ظل الزوال اللي هو مقدار الفيء مقدار شراك النعم. لو قلنا شبر يبقى إذا وضعنا سهم أو عصاية على الأرض فظلها الذي يظهر من ناحية المشرق هي طولها متر، يبقى يظهر على الأرض طول كام يا جماعة؟ متر برضه، بس متر ومعاه إيه؟ مع شبر اللي هو مقدار الفيء. طيب، ووقت الظهر أيضا هناك منه ما يسمى بوقت الفضيلة. وقت الفضيلة اللي هي في بداية الوقت. النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل عن أفضل الأعمال قال الصلاة وقتها، ده وقت الفضيلة. وهناك وقت يسمى اختيار ويسمى الجواز، وهو يستمر في الوقت إلى أن يبقى من الوقت ما يسعى. خلاص يبقى فاضل 5 دقائق والوقت ينتهي، كل ده اسمه وقت جواز أو وقت اختيار. وهناك ما يسمى بوقت الحرمة، ووقت الحرمة يبقى من الوقت ما لا يسع الصلاة، فهذا وقع في الحرمة. وهناك ما يسمى بوقت الضرورة. وقت الضرورة ده هو إذا زال المانع، يعني امرأة حائض وزال حيضها والباقي من الوقت لا يكفي لأداء العبادة، هتصل تشرع في تكبيرة الإحرام، تشرع في القراءة في الركوع إلى أن ينتهي الوقت، اسمه وقت ضرورة يا جماعة. ثم هناك ما يسمى بوقت العذر.
وقت العذر بالنسبة لصلاة الظهر وقت العصر، لأنه جاز أن نجمع بين الصلاتين جمع تقديم أو جمع تأخير. يبقى بنسمي وقت العصر بالنسبة لوقت الظهر إيه يا جماعة؟ وقت عذر. عشان كده العلماء على أن المرأة إذا طهرت من حيضها بعد صلاة العصر تصلي الظهر والعصر. ليه يا جماعة؟ لأن وقت العصر بالنسبة لوقت الظهر يسمى إيه؟ وقت عذر. وقت إيه؟ عذر. لذلك قالوا إذا ما طهرت المرأة من حيضها بعد صلاة العصر إنما تؤمر بصلاة الظهر وصلاة يا جماعة العصر. وكذلك المغرب والعشاء، فوقت المغرب هو وقت العشاء، وقت عذر لجمع التقديم، والعكس. عشان كده إذا طهرت المرأة بعد العشاء تؤمر بصلاة المغرب يا جماعة والعشاء. العصر وسميت بذلك لمعاصرتها وقت المغرب، وأول وقتها الزيادة على ظل المثل. قلنا أن وقت صلاة الظهر بينتهي إذا ما صار ذل الشيء يا جماعة مثله زائد اللي هو الفي بتاع الظل اللي احنا قلنا عليه قد ايه شبه تقريبا. صلاة العصر أول وقتها الزيادة على ظل المثل، لأن الصلوات ملتحة يعني الأوقات متداخلة فيها التحام، مش بينتهي وقت الظهر وبعدين نقعد 5 دقائق ويدخل وقت العصر، لا، ينتهي وقت الظهر بدخول وقت العصر. فأول وقت العصر هو نهاية وقت يا جماعة الظهر، وأول الوقت يسمى فضيلة برضه. ووقت الاختيار الوقت الثاني اسمه وقت الاختيار إلى أن يصبح ذل الشيء مثلين قد مرتين. عصاية كلها متر يبقى ظلها على الأرض يبقى كم يا جماعة؟ مترين. وهناك وقت الجواز وهو يستمر إلى غروب الشمس. والرابع وقت جواز بلا كراهة، مصير الشيء مثلين، مصير الظل يبقى على الأرض مثلين إلى وقت الاصفرار. يبقى وقت جواز بلا كراهة من وصول الظل إلى مثليه إلى وقت اصفرار الشمس. والخامس وقت تحريم، وهو تأخيرها إلى أن يبقى من الوقت ما لا يسع، يصلي ركعة أو 2 ويكمل بعد كده في الوقت وقت الصلاة التالية. عشان كده قالوا عليه وقت تحريم لأن صاحبه يأثم. طيب، بعد ذلك دخلنا إلى وقت المغرب. وعندنا يا جماعة وقت المغرب بيبدأ من غروب الشمس كاملا. إذا ما غاب قرص الشمس كاملا يبقى دخلنا في وقت المغرب. وهنا تقابلني مشكلتين. الإمام الشافعي عندما أخذ برواية ابن عباس في تعليم جبريل للنبي صلى الله عليه وسلم المواقيت، في اليوم الأول جاء إلى النبي وعلمه الصلوات في أول وقتها. في اليوم الثاني جاء وعلمه وصلى به في آخر الأوقات إلا في المغرب وقت واحد. جاء في اليومين في وقت واحد وصلى المغرب في وقت واحد. لذلك تغيرت الفتوى عند الشافعي من القديم إلى الجديد، ففي الجديد ليس للمغرب إلا وقتا واحدا.
مقدار إيه؟ قال مقدار ما يتوضأ، مقدار ما يؤذن المؤذن ويتوضأ المصلي ويستر عورته ويقيم الصلاة ويصلي 5 ركعات. هذا الفرض، والاثنين اللي يا جماعة السنة. ولكن هذا القول تركه محقق المذهب على رأسهم النووي، الذي قال أن المغرب له وقت كغيره من الصلوات. الشمس بعد غروبها يبقى في الأفق لون أحمر يسمى الشفق، فإذا ما غاب هذا اللون فقد دخلنا إلى وقت العشاء. بعض أهل العلم قال بالذهاب الشفق الأحمر لا، والأبيض. إنما عندنا وهذا قول الجمهور أن بغروب الشفق الأحمر يبقى كده دخلنا إلى وقت العشاء. يبقى أول المغرب من تمام غروب قرص الشمس، ويستمر إلى مغيب الشفق اللي يا جماعة الأحمر نهاية المغرب. وهناك حديث في مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال وقت المغرب ما لم يغب الشفق. طالما لسه الشفق موجود يبقى وقت المغرب ممتد. فإذا ما ذهب الشفق جاء وقت العشاء. ووقت العشاء سميت بذلك لفعلها فيه، أي في وقت العشاء. أول وقت العشاء إذا غاب الشفق الأحمر. ولكن هناك بعض البلاد تستمر ليلا وتستمر نهارا. ماذا نفعل؟ نقدر الصلاة. نشوف المدة الزمنية للمغرب والعشاء هي 1.5 ساعة مثلا. يبقى بعد غروب الشمس ننتظر 1.5 ساعة، يبقى دخلنا على وقت على وقت العشاء. وآخر هذا الوقت طبعا بالنسبة للعشاء لها وقتين. أولا وقت الاختيار، وقت الأفضلية، وقت الاختيار. هذه أوقات في أول الوقت وتمتد. وآخر وقت الاختيار إلى ثلث الليل. ثلث الليل تحسبه ازاي؟ الليل بيبدأ من المغرب يا جماعة، فتحسب من المغرب إلى الفجر وتقسم على 3، وبعدين تبدأ تعد. يعني نفترض المغرب على كام؟ نقول على 6، يعني افتراض. ونفترض شروق الشمس أو الفجر على كام؟ فجر على 5، قول 5 مثلا. يبقى بنعد من 6 ل5 كام يا جماعة؟ 9 ساعات. 12 ساعة. اقسم لي على 3 يطلعوا كام؟ 4. وعد من بعد غروب الشمس، عد ال4 ساعات يدينا تلت الليل الأول. اجمع عليهم يبقى تلت الليل الثاني ثم ثلث الليل الثالث. فقال وقت الاختيار آخره إلى ثلث الليل، ثم وقت الجواز ويمتد إلى طلوع الفجر الثاني، لأن ما بين الوقتين صلاة. يعني الظهر مستمر إلى أول وقت العصر، والعصر إلى أول وقت المغرب، وهكذا. طيب، ونقصد بالفجر الثاني هو الصادق المنتشر ضوءه معترضا بالأفق، ممتد كده، يبقى ده اسمه الفجر الصادق ويزداد نورا، بعكس ما يسمى بالفجر الكاذب ونوره معترض ومستطيلا ذاهبا في السماء. نور كده مستطيل ثم ينتهي وتعقبه ظلمة. إنما الثاني الفجر الصادق ضوءه معترض في الأفق، يعني منتشر في الأفق، ويزداد في نوره حتى يسفر، وهو النور الذي قبل شروق الشمس.
وأما صلاة الصبح فهي أول النهار، وقد صلاها نبينا في الظلمة وسماها في الإسفار، الدنيا المنورة، ولها أوقات. صلاة الصبح لها أوقات: وقت الفضيلة وهو أول الوقت. الاختيار: أول وقتها من طلوع الفجر الثاني وآخره إلى الإسفار. الإسفار يعني النور، الإضاءة قبل شروق الشمس. والثالث وقت الجواز، وفي الجواز يعني وقت الجواز هذا إلى طلوع الشمس. وقت الجواز بلا كراهة إلى طلوع الحمرة قبل الشمس. وقت تحريم تأخيرها إلى أن لا يبقى في الوقت ما لا يسعى. بالنسبة لوقت الفجر على وجه التحديد فلا تلتفت لقول من قال أن الميقات الذي في النتيجة لا يكون صحيحا. هذا كلام خاطئ خطأه بعض أهل العلم، منهم الشيخ يد الحق وله فتوى في ذلك، ومنهم الشيخ صفر الدين وله بحث جيد وله فتوى نشرت في مجلة التوحيد. فالوقت الذي يعتمد عليه أو المواقيت الموجودة في النتيجة صحيح، صلي عليها وصلاتك صحيحة إن شاء الله تعالى، ولا تغتر بقول من قال أن الفجر الصادق إنما هو بعد 10 دقائق أو بعد أكثر من ذلك أو أقل. فإن الفتوى عندنا أن المواقيت الموجودة في النتيجة مواقيت صحيحة، خاصة فيما يتعلق برمضان، أن بعض الإخوة بيتجرأ ويفطر ويأكل ويشرب بعد الأذان مدعيا أن الوقت ما زال لم يأتي بعد. فنقول على الأولى أو على الأفضل بالنسبة لك أن تحتاط لدينك يا أخي. نفترض إنك بتقول كده والمسألة محل خلاف، نفترض إن فيها خلاف معتبر، فعلى الأقل يا أخي تحتاط لدينك. وهذا أمر إسلامي أمرنا به أن نحتاط لديننا. أما هذا الخلاف فلا أراه خلافا، فهذا القول لا ينظر إليه، والاعتبار عندنا بالمواقيت الموجودة في النتيجة فهي صحيحة إن شاء الله تعالى. خير يا حبيبي. صلاة المغرب في الشافعية على الساعة 12 عربي. هل أصلي العشاء 1:10؟ 12 عربي إزاي؟ الساعة 12 عربي على المغرب بالعربي مش بالفرنجي. الساعة 12 بالعربي. معلش احنا بنتكلم عن الساعات المعمول بها هنا، مش الساعة اللي معمولة بيها في اليمن وغيرها. فاحنا بنقول